قبل الأربعين، فيلم مصري جديد بيتكلم عن السحر والجن وكتب السحر وحاجات كتير جدا غامضة، ويمكن ناس كتير من اللي شافوا الفيلم لسه ما فهموش مجموعة أحداث أو أسرار. طبعا بما إن الفيلم لسه في السينما، فاسمح لي عزيزي المشاهد إن أحرق عليك الفيلم وأحكي لك ملخص الفيلم وأسراره. بس قبل ما نبدأ اعمل سبسكرايب وفعل الجرس علشان توصلك كل حلقاتنا، وخليكم معانا. أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج الحاوي. فيلم قبل الأربعين لسه حاليا في جميع دور العرض، علشان كده اسمح لي عزيزي المشاهد إن أحرق عليك الفيلم علشان أنا شرير، وهحكي لك الفيلم بطريقة تخليك تفهمه كويس جدا. يمكن أنت نفسك لو دخلت السينما مش هتفهمه بالسهولة دي. في عيلة اسمها عيلة الألفي. العيلة دي كلها كرامات، لكن الكرامات دي بتبقى موجودة مع الرجالة بس أو مع الولاد. مفيش ولا بنت من العيلة معاها كرامات أو خدمة زي ما بيقولوا. علشان كده في بنت من العيلة قررت إنها لازم تبقى زيها زي أي ولد في العيلة، فباعت نفسها للشيطان. البنت دي اسمها ملك. لما كبرت اتجوزت واحد اسمه نبيل من عيلة الجرحي، وراحت علشان تعيش معاه في بيت العيلة بتاعه. بيت العيلة عبارة عن شقة ساكن فيها نبيل وملك وبنتهم وابنهم فريد، وشقة تانية ساكن فيها رياض ومراته هالة فاخر، وشقة تالتة ساكن فيها أخوه أكرم ومراته سما اللي بتشتغل دكتورة نفسية، وأوضة فوق السطوح ساكن فيها شيخ أزهري. الجرح بنفسه هو اللي مسكنه فيها، وكان بيرفض ياخد منه الإيجار لأنه شايف إن الشيخ ده هو بركة البيت. البيت كان له جنينة وفيها بدروم. البدروم ده كانت بتستخدمه ملك علشان تمارس السحر والشعوذة. كانت بتأذي كل أفراد العيلة اللي ساكنين معاها في نفس البيت. يعني كانت دايما تعمل سحر لسما علشان تسقطها لما تحمل، وهي اللي عملت سحر لرياض خلته عاجز، ما بيقدرش يتحرك غير على كرسي متحرك أو باستخدام العكاز. وكانت العيلة كلها عارفة إن ملك سحارة، وهي اللي بتأذيهم وبتعمل لهم كل الأسحار دي. ملك ما اكتفتش إن هي تعمل سحر وتأذي أفراد الأسرة اللي معاها في نفس بيت العيلة دي، كمان حطت سم لبنتها وجوزها في الأكل. ففي يوم لما كان فريد داخل البيت لقى أخته وأبوه ميتين على الترابيزة، فصرخ وراح يدور على أمه اللي هو عارف إنها بتكون دايما موجودة في البدروم. ولما نزل البدروم لقاها شنقة نفسها وماسكة في إيدها كتاب سحر، فصرخ تاني وحصل له اضطراب. العيلة كلها بتتجمع علشان العزاء، اللي بالمناسبة ما حضروش حد لأن الناس كلها كانت بتكره ملك وعارفة إن هي بتمارس السحر والشعوذة. فبدأ أفراد العيلة إنهم يتكلموا، اللي كان أولهم هالة فاخر، لأنها كانت بتكره فريد وقالت له حرفيا أنت نجس زي أمك. فردت سما وقالت لها إن ملك خلاص ماتت ومفيش شماتة في الموت. ردت عليها هالة وقالت لها انت عارفة ان هي اللي كانت بتسقطك، وهي السبب ان جوزي يبقى عاجز، وكانت دايما بتأذينا. فريد سامع كل الكلام ده بس من بعيد، فاتضايق ونزل على المكان اللي دايما امه كانت بتبقى موجودة فيه. لما نزل البدروم لقى كاميرا، فمسكها وغصب عنه صور صورة. لما بص في الكاميرا لقي امه واقفة ولابسة جلابية بيضة وطرحة بيضة، فبص بسرعة على المكان اللي الكاميرا صورته، لقى ان المكان فاضي ومفيش اي حد واقف فيه. فصور نفس المكان صورة تاني بالكاميرا، لقى امه واقفة ولابسة الجلابية البيضة والطرحة البيضة. لما بص في المكان برضو مش شايف حد. صور كمان مرة برضو صورة امه طلعت في الكاميرا وكل المكان فاضي حواليه. وفجأة طلعت له من وراه وهمست في ودنه وقالت له ما تخافش يا فريد، انا معاك لحد قبل ال40، ما تنساش الكتاب يا فريد. اترعب جدا وطلع يجري. قابلته سما كانت جايباله اكل وبتدور عليه، ولما قابلته قالت له انت ليه خايف كده؟ قال لها ماما هنا، ماما عايشة وما ماتتش. طبعا بما انها دكتورة نفسية اعتبرت ان هو في حالة صدمة، فقالت له ملك ماتت، انت بس مصدوم. قال لها مش هتحس بيا
إلا لما تصحي في يوم وتلاقي كل اللي حواليك ماتوا. سما قررت إن هي تدخل الأوضة وتشوف إيه السبب اللي خلى فريد مرعوب. ولما دخلت لقيت كتاب قديم وشكله غريب محطوط في جنب ومكتوب عليه كتاب سحر الملوك. ولما حاولت تقرب من الكتاب وتمسكه لقيت تليفونها بيرن، بس المفاجأة إن ملك هي اللي كانت بترن عليها. فخافت وخرجت من البدروم بسرعة، ومع ذلك عملت تقرير وكتبت فيه إن فريد عنده اضطراب ما بعد الصدمة. وهنا كان في مفاجأة تانية، البيت بيحرسه شيطان بيجسده جميل برسوم ومعاه مراته لبنى ونس. وبيبدأ يحصل نقاش بين الحارس ومراته، فبتسأله بتقوله دلوقتي ايه اللي هيحصل للولد ده؟ قال لها هو دلوقتي معاه أمه بتحرسه، احنا خلينا زي ما احنا بنحرس البيت. في يوم لما كانت سما في المصحة النفسية شافت فريد بيدخل أوضة، فدخلت وراه وندهت عليه، قالت له فريد انت ايه اللي جابك هنا؟ لكن المفاجأة انها لما دخلت الأوضة لقيتها فاضية، ما كانش فيها حد. ولما حاولت تخرج مرات الحارس مسكت ايديها وقالت لها صدقي فريد ما بيكدبش، واختفت فجأة. علشان كده قررت ان هي تنزل بنفسها البدروم وتركب فيه كاميرا مراقبة علشان تتأكد اذا كان فريد فعلا بيتكلم صح ولا لا. لكن بعد كده لما نزلت البدروم تشوف الكاميرا لقيتها طبعا متفككة وما صورتش حاجة. الولد طبعا بعد موت اهله بقى عمه رياض هو الواصي عليه، لكن رياض كان ضعيف الشخصية ومراته هالة فاخر بتقدر تسيطر على كل قراراته. في يوم فريد كان عند عمه رياض في الشقة، لكن هالة فاخر أهانته وشتمته تاني، فزعل ونزل جري، خرج بره البيت ونزل البدروم ومعاه كتاب سحر الملوك. فسمع صوت الحارس وهو بيقول له ما تخافش، من النهاردة احنا معاك وهتبقى أقوى. وأمه ظهرت له تاني وقالت له نفس الكلام، أنا هفضل معاك لحد قبل 40. ففتح الكتاب وبدأ إن هو يقرأ فيه، وأمه كمان كانت بتقرأ معاه. يومها كل اللي في البيت حلموا بكوابيس وصحيوا من النوم مفزوعين وهم حاسين إن كان في حد بيخنقهم. الحقيقة إن العيلة كلها ما بتحبش فريد، يمكن هي بس سما اللي بتعطف عليه شوية، لكن كل العيلة عايزين يخلصوا من فريد ومن البيت نفسه. لكن رياض طبعا ما كانش هيوافق، علشان كده كان لازم يبقى فيه حل تاني. هنا ظهر أحمد أخو سما اللي بيشتغل محامي، وقال لهم إنه ممكن ينقل الوصاية من رياض لأكرم لو قدروا يثبتوا إن رياض عاجز وما يقدرش يتحمل مسؤولية الوصاية على فريد. وعلشان يقدر يعمل كده لازم يجيب إقرار من كل البيت إن رياض فعلا عاجز وما يقدرش يتحمل الوصاية. وأول ما بدأ بهالة فاخر مرات رياض. في الأول كانت مترددة، لكن فضل يكلمها ويقول لها إن هو ده الحل الوحيد، لأن أكرم هيعمل اللي رياض ما يقدرش يعمله. وقال لها إن رياض مش هيقدر يبيع البيت، وإن هو ده الحل الوحيد علشان يخلصوا من فريد. رياض لما عرف اللي هم عايزين يعملوه اعترض، لكن عشان زي ما قلنا كان ضعيف الشخصية قدروا إن هم يتكلموا معاه ويقنعوه إن هم هيتابعوا فريد بس من بعيد شوية، علشان محدش منهم عايز يبقى ليه أي علاقة بيه. فقال لهم خلاص اعملوا اللي انتوا عايزين. وهنا كان لازم شخص تاني، شخص مهم جدا، يعمل إقرار يقول فيه إن رياض عاجز، وهو الشيخ الأزهري اللي ساكن على السطوح، اللي قاعد مع العيلة من زمان ويعرفهم كويس. فأحمد طلع له وقال له احنا عايزينك تعمل إقرار بيقول إن رياض عاجز، علشان لما نبيع البيت تاخد نصيبك وما تطلعش من المولد بلا حمص. طبعا رد عليه وقال له انا لا عايز المولد ولا عايز الحمص ومش موافق على اللي انتوا بتعملوه. فأحمد حط الفلوس قدامه وقال له فكر، لو وافقت اهي الفلوس بتاعتك، ولو ما وافقتش فالفلوس عندك تزيد ما تنقصش. بدأ الشيطان انه يلعب في دماغ الشيخ ويقنعه انه هو ياخد الفلوس، لان كده كده البيت هيتباع. ويومها بالليل فريد نزل البدروم وبدأ انه يقرأ في الكتاب، وكالعادة أمه بتبقى معاه وبتساعده في القراية. كل مرة فريد كان بيفتح فيها الكتاب ويبدأ إن هو يقرأ كل اللي في البيت بيتعبوا وبيحلموا بكوابيس، لكن المرة دي الوضع كان مختلف. الشيخ حلم إنه نازل في قبر في شخص متكفن
ولما كشف الكفن لقى نفسه هو اللي ميت ومتكفن، فصحي من النوم مفزوع وضربات قلبه عمالة تزيد. الشيخ أصلا عنده القلب، علشان كده طلع يجري وحاول إن هو ياخد الدواء بتاعه، لكن كانت المفاجأة إنه لقى فريد واقف وراه، فسأله قال له: فريد أنت بتعمل إيه هنا؟ وفجأة وبدون إدراك نزل الشيخ على ركبه وأخد كل الحبوب اللي كانت في علبة الدواء، ولما فريد بلع ريقه الشيخ بلع كل الحبوب ومات فورا. زي ما قلنا الشيخ كان أزهري، علشان كده لما عملوا العزا بتاعه حضروا 2 شيوخ، أو ممكن نقول شيخ كبير والمساعد بتاعه، وبرضو 2 قساوسة، أو ممكن نقول البابا والمساعد بتاعه. واللي أخد العزا كان أحمد المحامي وأكرم، وكانوا عاملينه فوق السطوح قدام الأوضة بتاعة الشيخ. بعد العزا المساعد بتاع البابا راح لهم قال لهم: أبونا عايز يقول لكم حاجة. فلما راحوا له قال لهم إن البيت ده مش كويس. هنا أحمد غمز أكرم وقال له: طب ما تقرأ لنا حاجة يا أبونا. قال له: أنا أقرأ أو ما أقراش، الموضوع موضوع إيمان، لازم كل واحد فيكم ياخد باله من نفسه. ولما سابهم ونزل وهو في الجنينة قبل ما يخرج من البيت بص للشباك بتاع البدروم وفضل مركز فيه شوية وبعدين مشي. ونفس الشيء حصل مع الشيخ، قبل ما يمشي قال لهم: البيت ده مش كويس، لازم كل واحد فيكم يحصن نفسه. ولما نزل برضه بص على الشباك بتاع البدروم وفضل يسبح ويقول شوية أذكار وبعد كده مشي. أكرم بدأ إن هو يدور على حد علشان يشتري البيت، فجاله جماعة بدو هم وسيط لواحد خواجة عايز يشتري البيت. قالوا له: البيت تمنه 20 مليون، احنا هنديك 30 مليون. الخواجة عايز يشتري البيت باللي فيه، وكده كده هو هياخد البيت بمزاجك أو غصب عنك، قدامك شهر ينجيلك بالفلوس ينجيلك بكفنك. فريد نزل البدروم تاني وبدأ إن هو يقرأ في الكتاب كالعادة، أمه بتقرأ معاه. فظهر لعمه رياض وفضل واقف قدامه، وفجأة عمه رياض بدأ يرجع بالكرسي بتاعه لورا واختفى تماما بدون أثر. هالة كانت في المطبخ، فلما خرجت وقفت في نفس المكان اللي فريد كان واقف فيه قدام الكرسي بتاع جوزها اللي ما لقيتلوش أي أثر، ودخلت في حالة صدمة شديدة، وقالوا إنها شافت حاجة رعبتها لدرجة إنها فقدت النطق. ودخلوها المصحة النفسية عند سما اللي حاولت تتكلم معاها علشان تعرف منها هي شافت إيه، لكن بدون فايدة. علشان تبقى متخيل معايا الفيلم كويس، فريد في اللحظات دي بيبقى طالع بدورين، بيبقى قاعد في البدروم بيقرأ في الكتاب وفي نفس الوقت بيظهر للأشخاص دي ويأذيهم. استمرت الأحداث ونزل فريد تاني البدروم وبدأ يقرأ في الكتاب، وكالعادة كان معاه أم ملك. وفجأة وهو بيقرأ إيده بقت كلها دم. في نفس اللحظة دي سما صحيت من النوم على ألم شديد جدا ونزيف، واكتشفت إنها سقطت الحمل. أحمد كان شاكك إن فريد ورا اللي حصل لأخته، وإنه ساحر وبيأذي الناس زي ما كانت أم ملك بتعمل بالظبط. علشان كده نزل له البدروم وهدده وقال له: أنا أقدر أأذيك، ومش بالقوة دي بجرة ألم بس. رد عليه فريد وقال له: أنت مين قالك إن أنا خايف؟ وفجأة أحمد بقى هو اللي خايف من فريد، وخرج من البدروم وهو حاسس إنه مخنوق. برضو أكرم كان شاكك إن فريد ورا اللي حصل لسما مراته، علشان كده نزل البدروم وهدد فريد بالقتل. لكن فريد رد عليه وقال له: أنت فاكر إن أنا خايف من الموت؟ أنا بستناه كل لحظة. وفجأة أكرم لقى قدامه عروسة لابسة فستان أبيض شعرها منكوش ووشها شكله مرعب جدا، فخاف وخرج بسرعة من البدروم. ملك لما كانت بتظهر لابنها فريد قبل 40 كانت بتظهر بشكلها العادي ولابسة جلابية بيضة وطرحة بيضة، لكن يوم 40 ظهرت لابنها فريد وشها محروق واسنانها صفرة وعينها ممسوحة لونها أبيض، وقالت له: النهاردة 40 أنا النهاردة هسيبك. مرات الحارس بصت له وقالت له: دلوقتي إيه اللي هيحصل؟ قال لها: الموت هيكتر وعيلة الجرحي هتموت
وتسلم غيرها وغيرها، عيلة هتسلم عيلة. أكرم بدأ يدور في الجرايد والورق اللي عنده علشان يفهم إيه اللي بيحصل، فلقى خبر بيقول طفلة مشعوذة من عيلة الألفي اللي هي ملك. فبدأ إن هو يدور على عيلة الألفي علشان يفهم أكتر، وأول مكان راحه كانت ترب عيلة الألفي. لما حاول إن هو يفتح الباب، وقبل ما إيده تلمس الباب ويفتحه فتحته له مرات الحارس. قال لها أنت مين؟ قالت له أنت اللي مين؟ أنت اللي جاي. قال لها أنا عايز أعرف عن عيلة الألفي. قالت له القصة بتاعت العيلة أصحاب الكرامات والبنت اللي مرضيتش بنصيبها فباعت نفسها للشيطان. قال لها أنا عايز أعرف الحقيقة. قالت له لأ، الحقيقة مش هنا، الحقيقة تحت. وأخدته من إيده ونزلته التربة وقفلت عليه. في نفس اليوم فريد نزل البدروم وبدأ يقرأ في الكتاب، لكن المرة دي كان بيقرأ لوحده. يومها صحي أحمد من النوم، كتب بإيديه إقرار إنه بينتحر وهو في كامل قواه العقلية، وبعد كده راح الحمام وقطع شرايين إيديه، وحياته انتهت بجرة ألم. فريد ظهر لسما وشد الغطا من عليها، فصحيت من النوم وبدأت تدور على أخوها في الشقة. لقيته واقع على الأرض قاطع شرايين إيديه وميت. فراحت تدور على فريد، ولما نزلت البدروم لقيته شانق نفسه وماسك في إيديه الكتاب بنفس الطريقة اللي ملك ماتت بيها. مرات الحارس كلمته وقالت له دلوقتي إيه اللي هيحصل؟ قال لها هانت والناس بتوعنا هيطلعوا على الأرض. قالت له إمتى؟ قال لها لما الغالي يرخص. هنا سما بتفتكر الكلمة اللي قالها لها فريد لما قال لها انت مش هتحس بيا إلا لما كل اللي حواليك يموتوا. فأخدت الكتاب وبدأت تقرأ فيه، فظهر لها فريد وقال لها ما تخافيش، أنا معاكي لحد قبل 40. انتهى. دي كانت كل أحداث الفيلم، واللي المفروض إنها مبنية على قصة حقيقية. ومن وجهة نظر المتواضعة الفيلم كان ممكن يبقى أقوى من كده بكتير. يعني مثلا مشهد اختفاء رياض كان ممكن يتعمل بطريقة مرعبة أكتر من كده، خصوصا إن محدش فهم هو اختفى راح فين أو إيه اللي حصل، وإيه هي الحاجة المرعبة اللي شافتها هالة. هل هي أصلا شافت حاجة مرعبة فعلا ولا اتعمل لها سحر علشان تدخل في حالة صدمة؟ كمان الحارس مش واضح، هل هو مثلا حارس على البيت بسبب وجود حاجة تحت البيت أثار يعني، ولا حارس على الكتاب الموجود في البيت؟ بس أكتر شيء كان ممكن المؤلف يشتغل عليه هي شخصية الخواجة اللي كده كده هياخد البيت باللي فيه، وعرض سعر عالي جدا علشان يشتري البيت. مجرد ربط شخصية الخواجة باليهود كانت هتخلي للفيلم شكل تاني خالص. نبدأ نتكلم عن شوية أسرار من أسرار الفيلم. ليه ملك قتلت بنتها وجوزها وشنقت نفسها؟ لما الساحر بيبيع نفسه للشيطان، الشيطان بيطلب منه إن هو يقدم له قرابين علشان يقدر يساعده، وبيبدأ الساحر إن هو يأذي الناس زي ما كانت ملك بتعمل لما خلت رياض عاجز، ولما كانت بتسقط سما كل مرة تحمل فيها وغيره. فلما الساحر بيبدأ إن هو يفوق ويحاول يبطل اللي هو بيعمله، الشياطين بتهدده إن هي هتقتله وتقتل عيلته. علشان كده بعض السحرة بينتحر، لأن لو الشياطين هي اللي قتلته هتقتله بطريقة بشعة جدا. هل هو ده اللي ملك عملته؟ ملك لحد آخر لحظة كانت بتعمل أسحار وكانت بايعة نفسها للشيطان، علشان كده هي اللي سمت بنتها وجوزها بنفسها وشنقت نفسها وسابت ابنها فريد علشان هو اللي يكمل بعدها وياخد الكتاب. هنا في نقطتين مهمين جدا، الكتاب وملك برضو. خلينا مع ملك. في ناس كتير في السينما كانت بتقول إن روح ملك بتظهر وبتتكلم مع فريد، لكن زي ما قلنا قبل كده في حلقات كتير مفيش حاجة اسمها روح شخص ميت. الإنسان لما بيموت روحه بتتنقل لعالم البرزخ وانتهى الموضوع تماما. هنا في احتمالين. أول احتمال زي ما قلنا إن أحيانا لما الإنسان بيموت القرين بتاعه بيسكن المكان اللي هو مات فيه،
علشان كده احتمال ان يكون ده قرين ملك سكن البدروم، وهو اللي بيظهر لفريد علشان يخليه يقرأ في الكتاب. والاحتمال التاني ان ده الشيطان الحارس للكتاب بيتجسد في شكل ملك علشان فريد يطمن له ويبدأ ان هو يقرأ في الكتاب ويأذي اللي حواليه وهو مش فاهم هو بيعمل ايه. انا بصراحة ما افتكرش الكتاب عليه حارس، لان اول مرة سما حاولت تستخدم فيها الكتاب القرين بتاع ملك منعها، وفي اخر الفيلم سما قدرت تفتح الكتاب وتقرأ اللي موجود فيه. بس الكتاب ليه خادم، الخادم ده كان هو اللي بيتجسد في شكل فريد. ففي الوقت اللي كان فريد قاعد فيه في البدروم بيقرأ في الكتاب، كان الخادم بيتجسد في شكله ويطلع يأذي الناس الموجودين معاه في البيت ويقتلهم. نيجي بقى لنقطة مهمة وأهم سر في الفيلم كله. ليه الخواجة يهودي؟ أول حاجة علشان كلمة الخواجة عايز يشتري البيت باللي فيه، فسواء كان البيت فيه تحته آثار أو كان الخواجة عايز يشتري البيت علشان الكتاب، فده معناه إنه ساحر علشان يقدر يعرف معلومة زي دي، واليهود هم أصل السحر. السبب التاني هي جنسية الخواجة الغامضة اللي ما ظهرتش في الفيلم. لما كان أحمد بيسأل أكرم وبيقول له هو الخواجة اللي عايز يشتري البيت جنسيته إيه، فقبل ما أكرم يرد تليفونه رن. بس برضه أقوى دليل إن الخواجة يهودي لما أكرم راح يبيع البيت كان طالب فيه 20 مليون، بس الخواجة عرض 30 مليون. أنا لما أكون رايح أبيع حاجة ويتعرض عليا سعر أعلى أكيد هوافق، لكن أكرم اتردد لدرجة إن هم هددوه، قالوا له الخواجة كده كده هياخد البيت بالذوق أو بالعافية، وقالوا له قدامك شهر يا تاخد الفلوس يا هتموت. إيه اللي هيخلي أكرم يتردد وهو أصلا عايز يخلص من البيت إلا إذا كان سمع جنسية الخواجة اللي خلته يتردد في بيع البيت، مع إن كان معروض أكتر من التمن اللي هو طالبه ب10 مليون. وفهمها أنت بقى. كده أكون حكيت لك كل أحداث الفيلم، وأتمنى أكون حكيته بطريقة كويسة. اتكلمنا عن شوية حاجات غامضة في الفيلم، بس تاني باختصار الفيلم عبارة عن كتاب اسمه كتاب سحر الملوك. أي حد بيقرأ الكتاب ده بيقتل كل اللي حواليه وبيشنق نفسه في الآخر، ويسيب شخص واحد بس علشان ياخد الكتاب ويكمل من بعده. لو عجبتك الحلقة لايك وشير كتير جدا علشان كل الناس تعرف قصة الفيلم. زي ما قلنا الفيلم لسه في جميع دور العرض، فعايزين ناس كتير جدا تعرفه. وما تنساش تعمل سبسكرايب وتشوف كل الحلقات اللي فاتت وتستنى الحلقات الجاية. استنونا.